السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ الله يكثر خيركم، الله ينصركم، الله يجازيكم بخير. الخوت، اليوم كنت في الحمام وشفت الناس اللي كانوا غالطين بزاف كيحسنوا بديك الماكينة ديال 40 ريال. الماكينة ديال 40 ريال ديك سميتها ديك نورا، ما سميتو شوية معيانه والله. اش كتحسن بها وما كتكملش لك حسانه. خاصك 900 سوسة في السطل، راق راق راق، عاد باش كتحسن لك وجهك وكتحفى وكتشريها بعدا حافية، بحال تقول هو حسن بها 4 المرات عاد باش باعها لك. مشكلة. وداك ما تبقاوش دير ديما ديك اش كيقول لي، شري ديك Gillette ديال 10 دراهم كتحسن بها مزيانه، quatre fois كتحسن بها، quatre fois وكتلوحها كتلوحها صافي. المهم راه وجهك ديما ابتسامه. وكاع اللي ما بغيتش يحسن بال rasoir يدير عندك سميتو ديك الماكينة اللي كتكون عند الحلاق، ديك اللي ديال الضو، ديك توم كروز، حسن بها راه مزيانه، كتخليك البشره. حيت دابا الماكينة اللي كنت كتحسن بها ديك النوره ديال 40 ريال كتخلي لك كتحفر لك الوجه ديالك، وكدير لك داك سميتو داك poil noir، داك النقاطي، داك poil noir كيتحيد. اللهم حسن بتوم كروز مزيانه والله العظيم بالله. واحد المرة عاوتاني عاونتها اليوم عاوتاني، والله الا مصيبة. العيالات الصراحة الله يسمح لينا من العيالات، وان كاينين شي وحدين فيهم تبوحيط. وحده قالت لي طلع معنا الثلاجة، طلعتها انا واحد الدري مع ولا غتدبر علينا بشي قهيوه نريحو ولا شي حاجة، طلعت معاها الثلاجة première، قالت لك وزيدونا وليدي ال deuxième. زدنا ال deuxième واحد شوية تقولنا راه حشمت موكم ووليداتي، الله يعطيكم النجاح. قلت لها خاطري الله يعطيني النجاح، كنقرا في تحضيري. في الاخر طلعنا بحال هكا قلنا وعا طلعوها للسطح الله يجازيكم بخير. قلنا صافي راه انا والدري صاحبي غمزتو، قلت راه شي تدويره. وفي الاخر طلعنا للسطح، قالت لنا برافو عليكم درتو الرياضة، راه مزيان باقيين شباب درتو الرياضة. وتعطيني واحد البنان صغيور، انا قلنا راه تدور معنا داكشي، عطيني واحد البنان خضر باقي ما طيبش، عطية القرد يضحك عليك.